تجي انت تكتب لغة قديمة من اليسار لليمين، تجي انت دير لي انت حروف يونانية باش تهرب على لغة القران. يا لكم من على اللغات القديمة كتكتب من اليسار لليمين. اعطيني شي لغة يلا. سوريا ضد البربر السود الذين يتكلمون باللغة البربريه السود. قولش لي امازيغيه. berbère راه ماشي سبه، berbère راه كانوا كيقولوها الاوروبيون ملي كيهجموا عليهم المسلمين من الجنوب، تيقولوا les barbares، وبالتالي المنتصر هو اللي كيعطيك الاسم الخايب. سموها barbarie ولات عيب ان تقول barbarie، سموها barbarie. Non monsieur، berbère بغيتي ولا كرهتي. كانوا كيقولوا البربار بالعربيه، ما كانوش النصارى تيقولوا البربار، ولات barbare، والاخرين بدلوها امازيغ. تسطاو علينا داك التصفية ديالكم، هذاك الشيء ديالكم راه تبعتو انا ملي كان في ملي كانوا في خنيفره في المعهد ديك الساعة، كانوا كيقادوا في الاخرى في تافيناغ وداك الشيء، انا كنت متبع عن قرب وهذا، وكنت عندي اصدقاء ديالي دابا راه كيسمعوني، قلت لهم هادو راه ما غاديينش من اجل اللغة، لغة البربر، راه غاديين من اجل اجندة اجنبية ديال القور هذوك اللي كيضربوا البندير تما. قال لك والله الا هذاك تيدوي بالشلحه، تيدوي بالشلحه، كاين اللي عاجباه وكاين اللي جالس تما هو عارف علاش. ولكن سي سعدون انا ما عرفتش، انا كنت ولا بغاو يعرفوا علاش كنقول جالس تما عارف علاش. هذوك les coopérants، نجيو واحد من هذوك الاساتذة ونوريه علاش انا كنشك في هذوك اللي كيدويو تما بديك اللغة في اي بلد جالس لك تما. هي كاين اللي مزيان وكاين اللي كيدير تقارير. الا بغى يعرف ربما هو غير نفكروا وغيقول لك اياه والله ما ديتها في هذا الشيء، غيتخلع. ولذلك كانت فيها الموساد، كانت فيها les services secrets français، le service français، كان فيها بزاف ديال الدول باش داروا هذه المسالة. تجي انت تكتب لغة قديمة من اليسار لليمين، على اللغات القديمة كتكتب من اليسار لليمين. اعطيني شي لغة يلا. راه كل اللغات القديمة كتكتب من اليمين لليسار. العبريه، l'hébreu، العبرية كتكتب من اليمين لليسار بحال العربيه، متفقين؟ تجي انت دير لي انت حروف يونانية باش تهرب على لغة القران. يا لكم من على الاقل شوفوا الحروف اللي داروها قبل منكم وصوبوها. دير الحروف ديال grec تخربيق. كاين بزاف ما يتقال، خليونا الناس راه من تما وكينقدوكم، دكاترة راهم معروفين كينقدوهم، يبداو يديروا. لقيتي الشيخ الكاملي حيط قصير ما يردش عليكم، ردوا عليكم حنا اللي تنعرفوا. قال لك اشنا هي كذا، ونعاود نقول l'ADN ethnique، لانه هذاك اكارد قال لك l'ADN ethnique ديرها ونتحداك، لان ال forensique ديالو ماشي ديال الشلوح، الشلوح ماشي دايرين هكاك.